متابعينا، هذه الدولمة وهذه الهدية وأحلى دجاجة محشية. بس حملوا تطبيق عروض واستفادوا من العروض والخصومات اللي بيه. اليوم عرضنا ويا مطعم اختصاص الدجاج المشوي والدجاج المحشي، وهذه المحشية طقيناها وطلع البرياني اللي بيها. بعدها نخليها بالماعون ونصلصها ونقرنشها لكم، والعرض راح يجي ويا صينية تمن مشكل حسب طلبكم. هنا نزل البرياني ونزل الأبيض ونزل الأحمر وكذلك نزل الأصفر، وأكيد ما راح ننسى القرنشة حبيبة المتابعين. والتبسي هنا سيد الموقف يجي ويا العرض وكاسة يابسة. وهذا العرض قدامكم كله تشوفوه ب21,000 دينار فقط، يتكون من وجبة دولمة وصينية تمن مشكل ودجاجة محشية وثلاث كاسات مرق وسوب ومقبلات كبير ومقبلات صغير والخبز والطرشي، وهدية شاي جورجية على أول 10 طلبات.